السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فيديو جديد وحلقه جديده من جماهير الثالثه معرض. عجبك الفيديو بالله عليك ما تبخل عليها باللايك والاشتراك وتفعل الجرس، وخير ما نبدا بيه الصلاه على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. معانا النهارده بقى ضيوفي حبايبي ولادي الاستاذ محمد سيد والاستاذ احمد سيد. طالعين النهارده نحتفل بعزل مرتضى منصور. باي باي مرتضى منصور رئيس مجلس اداره نادي الزمالك. شكلها كده خلاص، شكلها خلاص. هقول لك ليه، بس بالعكس ما تبخلش عليها محمد بيه باللايك. قول ارفع ايدك، ما تدخلوش علينا باللايك. محمد سيد بقى اصغر اهلاوي اهو، اهلاوي صميم يعني. بص يا سيدي، مرتضى منصور شكله كده مع السلامه، خلاص شكله كده انت قضيت اللي عليك، شكرا مع السلامه. هقول لك ليه يا سيدي. هيئه المفوضين من مجلس قضايا الدوله اللي اصدر 4 تقارير. خد بالك ان التوصيات دي اختياريه. التوصيات دي اختياريه وليس ضروريه، يعني مش اجباري. هقول لك يا سيدي، اصدرت 4 تقارير بعزل واستبعاد مرتضى منصور رئيس مجلس اداره نادي الزمالك، والزام المجلس بالدعوه لعقد جمعيه عموميه. هيئه المفوضين عباره عن توصيات. انا قلت لك توصيات، يعني القاضي ممكن ياخد بيها او ممكن ما ياخدش بيها، تمام كده. التقرير اوصى بزوال عضويه مرتضى منصور من مجلس اداره نادي الزمالك بعد حكم النقد بحبسه اللي هو شهر اللي هو عدى. التقرير قال لي يا سيدي، هقول لك حاضر. بص يا محمد هنا، والناس ما تنسوش اللايك. التقرير قال لي يا سيدي ان كان يتوجب على مجلس اداره نادي الزمالك هو من نفسه يقرر زوال عضويه رئيس مجلس اداره نادي الزمالك المستشار مرتضى منصور تنفيذا لاحكام اللائحه الاسترشاديه. التقرير قال كمان ايه؟ قال لك ان كان لازم ويتوجب على وزاره الشباب والرياضه بان تتدخل بموجب سلطتها الاشرافيه والزام مجلس الاداره بتقرير زوال عضويه مرتضى منصور من مجلس اداره نادي الزمالك. في النهايه التوصيه صدرت من دعوه مقامه من عبد الله جورج عضو مجلس اداره نادي الزمالك السابق، وتنتظر محاكمه القضاء الاداري يوم 9/4. هقول لك يا سيدي، الهيئه المفوضيه دي بتدي نصايح، بتدي يا محمد يا سيد، بتدي يا احمد بتدي نصايح. يعني القاضي ممكن ياخد بيها وممكن ما ياخدش بيها. هي وصت على شويه حاجات، وصت على ايه؟ قالت لك ان كان المفروض مستشار مرتضى منصور اتحبس ايه؟ شهر. فكان المفروض على اداره نادي الزمالك نفسه، مجلس اداره نادي الزمالك بقى، المجلس اللي هو موجود اللي ما قدرش ياخد قرار اصلا، ان هو اصلا يعزل مرتضى منصور. بس ما حدش عنده جراءه ان يعزل مرتضى منصور، ما حدش عنده جراءه انه يجيب مدير فني اصلا مش يعزل مرتضى منصور. وقلت لك ايه كمان يا سيدي؟ وفقا للائحه الاسترشاديه، مع ان انا واحد من جمهور النادي الاهلي يا عم احمد، واحد من جمهور النادي الاهلي ماشي، انا عايز مرتضى منصور يبقى موجود. عايز مرتضى منصور يبقى موجود. ليه بقى؟ اقول لك ليه. نعم مش انا ما بتعمل ده. طيب محمد بيقول لكم ما تنسوش تدعوا للكابتن محمود الخطيب. محمد سيد بيقول لكم ما تنسوش تدعوا للكابتن محمود الخطيب. انا عارف الكابتن محمود الخطيب عنده وعكه صحيه. طيب اهو بيقول لكم ما تنسوش تدعوا للكابتن محمود الخطيب. محمد سيد اصغر مشجع اهلاوي، ما تنسوش لايك بالله عليكم كلهم. محمد اللايك. طيب محمد زعلان. محمد زعلان. اقول لك يا سيدي، مرتضى منصور، انا واحد من النادي الاهلي، من جماهير النادي الاهلي، احمد عايز مرتضى منصور يبقى موجود. ليه يا احمد؟ مرتضى منصور استقرار الزمالك، استقرار نادي الزمالك، فرقه الكوره عامه لما بتبقى مستقره والمدير الفني بيعمل نجاحات، وتبتدي الصحافه او المواقع الالكترونيه بتتكلم على المدير الفني ان المدير الفني ده كويس او اللعيبه كويسه، يطلع المستشار مرتضى منصور يا احمد يقول لك ايه؟ لا طب انا فين؟ انا اللي جبت الناس دي، انا اللي لازم انا اللي تقال اسم اول واحد. فهو ده اللي بيهد استقرار نادي الزمالك. نادي الزمالك كان ماشي مع الاهلي يا احمد كتف بكتف لحد الدور الاولاني ما خلص، لحد شهر 1. اول ما الاعلام اتكلم على فيريرا، وان فيريرا البروف، فيريرا البروفيسور، فيريرا مش عارف ايه، اللعيبه، ابتدى مرتضى منصور يا احمد يقول لك طب وانا فين؟ يعني انت فاهم ازاي؟ طب انا فين من الناس دي؟ ده انا اللي جايب فيريرا، انا اللي جايب اللعيبه دي. فده بيهد احمد استقرار نادي الزمالك. وايه كمان بقى احمد اللي انت كنت عايز تقولها لي؟ ان بابا منتظر منصور بيشتم النادي الاهلي، يا بابا كابتن يا بابا. وانت يا محمد كنت عايز تقول لي ايه بقى؟ مش ولا ده
لايك ده بس. طيب اللايك طيب بقول لكم لايك اهو. طيب طيب قولي بقى انا قولي. ايوه بقى اهو محمد بيقول لكم كمان واحمد بيقول لكم ان مرتضى منصور مستشار مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك كان على طول بيشتم في الكابتن محمود الخطيب. على طول بيشتم في الكابتن محمود الخطيب، والكابتن محمود الخطيب ما بيردش، وده كان بيزعج المستشار مرتضى منصور، لان احنا عارفين الكابتن محمود الخطيب ما بيردش الاساءه باساءه، بياخد الطريق القانوني، بياخد الطريق القانوني بس يعني. وغير كده كمان انا هقول لك ليه، يعني انا هقول لك ليه ان انا واحد من جمهور النادي الاهلي عايز مرتضى منصور يبقى موجود، عايز مرتضى منصور يبقى موجود ليه. هقول لك حاضر، هقول لك بس يا احمد محمد ايه اللايك والاشتراك وتفعل الجرس. جدع يا احمد، اللايك يا محمد وايه وتفعلوا الجرس خاطر محمد بالله عليكم. محمد سيد كومنت حلو لمحمد واحمد بالله عليكم. اقول لك يا سيدي، بقول لك نادي الزمالك كان ماشي مع النادي الاهلي كتف بكتف لحد امتى؟ لحد الدور الاول، لحد شهر واحد، نقطه بنقطه. الاهلي يتعادل الزمالك يتعادل، الاهلي يتغلب الاهلي يتغلب، الزمالك يكسب الاهلي يكسب، تمام كده تمام. والزمالك كان حلو لحد ما رئيس نادي الزمالك زي ما قلت لك قال لك ايه بقى ايه؟ لا طب وانا فين؟ الناس بتشكر في المدير الفني، بتشكر في اللعيبه، طب وانا ده انا اللي جايبهم؟ انا عارفين الكابتن مستشار مرتضى منصور بيحب الظهور في الاعلام، بيحب الظهور في الاعلام، فلازم تيجي صوره مرتضى منصور، لازم يجي اسم مرتضى منصور. عشان كده هتلاحظ قناه نادي الزمالك بس يا محمد، قناه نادي الزمالك يا احمد على طول يعني ايه البرنامج بتاعهم، ثلاث ارباع البرنامج يا احمد، ثلاث ارباع البرنامج مكالمه تليفونيه، والناس اللي قاعده بتعمل كده. صح غلط مفيش، انتوا جايين عشان تعملوا كده. ساعات حتى بتلاقي واحد فيهم ايه يا عم محمد راح نايم ليه؟ ما هو جاي يسمع، جاي يسمع. وكمان يا احمد في عز استقرار نادي الزمالك طلع المستشار مرتضى منصور قال لك ان عنده لعيبه بتاخد ايه؟ منشطات. في لعيبه عنده بتاخد منشطات زي مين؟ قال لك احمد فتوح يا احمد يا سيد يا محمد، وقال لي ايه كمان؟ وقال لك عبد الله جمعه. وقبل ماتش الاهلي وماتش مهم حرم نادي الزمالك من الوينج الشمال، من الباك الشمال بتاعهم الاساسي والبديل اللي هو مين؟ اللي هو احمد فتوح، احسن باك شمال بعد علي معلول، احسن باك شمال في مصر يا احمد بعد علي معلول، مهاري، الاوفر بتاعه حلو قوي يعني. بص بيفكرني بمارسيلو. هتقول لي انت بتبالغ، هقول لك لا، بيفكرني طبعا بمارسيلو. ليه؟ مهاري وبيشوط حلو وعينه حلوه قوي. وكمان راح بقى ايه يعني ايه اتكلم في الباك والبديل اللي هو عبد الله جمعه. بس يا محمد عبد الله جمعه، فده انا واحد بقول لك عشان كده كنت عايز المستشار مرتضى منصور يفضل في مكانه، لان هو طول ما هو في مكانه ده مصلحه، ومصلحه كبيره جدا للنادي الاهلي. والله هتقول لي يا عم سيد، اقول لك والله فعلا هو مصلحه للنادي الاهلي. فكر معايا كده بس. ايش بقى اللايك يا محمد؟ اللون اللايك، ايوه كده اللايك وتفعلوا الجرس. هقول لك النادي الاهلي حط لايك. ايوه وعشان خاطر بقى احمد ومحمد اهلاويين متعصبين زي ابوه. فيا عم عشان كده بقول لك ان المستشار مرتضى منصور لازم يبقى موجود، لازم. انا مش فرحان ان هو مشي، مش فرحان بالاساءه ان هو بيسيء لكابتن محمود الخطيب او بيسيء لرموز النادي الاهلي او بيسيء لرموز نادي الزمالك، لا، لان هو في مكانه، هو مصلحه للنادي الاهلي، مصلحه كبيره جدا على فكره، مصلحه كبيره جدا، لان هو بيهد استقرار نادي الزمالك، عامل عداوه مع الناس كلها. بس يا محمد عامل عداوه مع الناس كلها، عامل عداوه مع كابتن محمود الخطيب، عامل عداوه مع رئيس النادي فلان، عامل عداوه مع الاتحاد. استنى عشان محمد هيمشي بقى، معلش هتمشي يا محمد؟ يلا لون باي باي بقى، يلا لون باي باي يلا معلش. عامل عداوه مع رئيس النادي فلان، عامل عداوه مع الاتحاد المصري، عامل عداوه مع لجنه الحكام، فما خلاش حد يا احمد، ما خلاش حد يحبه، ما خلاش حد يقف جنبيه. فهي خلاص النهايه قربت، النهايه يا احمد يا سيد قربت. وعايزين نقول حاجه لجمهور النادي الاهلي اللي هيحضر الماتش، خدوا بالكم يا جمهور النادي الاهلي، اوعى تبقى ضغط على لعيب النادي الاهلي، اوعى يا جمهور تبقى ضغط على لعيب النادي الاهلي. ليه يا احمد يا سيد؟ لان ممكن جمهور النادي الاهلي يبقى وسيله ضغط على لعيب النادي الاهلي، يستعجل الفوز، تبقى لعيبه النادي الاهلي هي اللي محطوطه تحت ضغط، مش الهلال، مش لعيبه الهلال السوداني، يبقى لعيبه النادي الاهلي هي اللي محطوطه تحت ضغط. لما الاهلي كان بيلاعب مش عارف كان فرقه عامله ازاي، انتوا الجون اللي جه في الشناوي من خطوتين من نص الملعب كده حجه ده الهلال السوداني يا عم، الهلال السوداني. معلش يا شناوي، بس الشناوي احسن جون في مصر. ايوه
نمبر 1 احسن جول في مصر. فيا سيدي مرتضى منصور شكلها النهايه كده خلاص، وانا اني انا راجل اهلاوي عايز مرتضى منصور يفضل في مكانه، لان هو في مكانه كده معلش هو مكسب للنادي الاهلي، هو صفقه في نادي الزمالك للنادي الاهلي، هو صفقه في نادي الزمالك للنادي الاهلي، مش العكس، لا بالعكس. يعني انا شايف ان هو بيهد استقرار نادي الزمالك. ادي يا سيدي قصه عزل مرتضى منصور، وهيبان اكتر امتى بقى؟ يوم 9/4. يا اما القضاء الاداري ياخد بالتوصيه بتاع مفوضيه الدوله، مجلس هيئه المفوضين في مجلس قضايا الدوله، ممكن ياخد بيه او ممكن ما ياخدش، لان بقول لك ده اختياري، خد بالك، توصيه اختياريه مش اجباري، على القاضي ياخد بيها او ما ياخدش بيها، على القاضي ياخد بيها او ما ياخدش بيها. هتقول يا احمد يا سيد قبل ما نختم؟ مش الفيديو؟ هنختم خلاص بقى. طب نفسي اعرف سؤال بس. نعم. ليه ابو جبل مشي من الزمالك؟ ابو جبل مشي من الزمالك يا احمد لعده اسباب. نعم. محمد بيقول لكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك والله. بص يا عم احمد، ابو جبل طمع. ابو جبل بعد ما كان مسمع جامد جدا في بطوله افريقيا، وكان متالق لما الشناوي اتصاب، ابو جبل وقف والدنيا كانت ماشيه معاه والدنيا حلوه. الطمع ابتدى ياخده، قال لك جاي لي عرض سعودي من النصر السعودي، وفعلا راح مضى للنصر السعودي. فالزمالك كان عايز يجدد له، هو ما رضيش يجدد عشان خاطر كل واحد بيبص لمستقبله. مفيش حاجه اسمها بقى يا احمد مفيش حاجه اسمها انتماء، لان الانتماء خلاص شكرا. مفيش حاجه من بعد رمضان صبحي، من بعد حسام حسن وابراهيم حسن ما حدش يقول انتماء. فراجل بص لمصلحته ان هو عايز يروح للنصر السعودي بمبلغ معين ومبلغ كبير، فعشان كده مشي احمد من الزمالك، والزمالك كان عايز يجدد له، فقال له خلاص يا عم شكرا، طالما مش عايز تجدد لنا شكرا. فلما رجع وما كانش موجود، يعني خلاص النصر السعودي قال له احنا مش عايزينك، فكان عايز يجدد الزمالك قال له لا. مرتضى منصور لما ايه؟ مرتضى منصور لما اتسجن الزمالك بقى بيخسر، ده خسر من بيراميدز. هو اللي هد استقرار الزمالك يا احمد، هو اللي هد استقرار الزمالك. بالله عليك ما تبخل عليها باللايك والاشتراك. جمهور الاهلي حط لايك واشتراك وفعل الجرس، وان شاء الله باذن الله هطلع بكره بس بابا لكم على حكايه حط جديده. لايك بحط 10 يا عم 10 احمد سيد بالله عليك، لايك وكومنت حلو كده مع محمد سيد واحمد سيد واخوكم سيد عرب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.